السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفية تحويل الصورة الأبيض وأسود إلى صورة بالألوان. الموقع اللي عندنا اسمه Colorize SG. تكتب في جوجل Colorize SG وبعدين تنزل تحت هنا يجيلك كباتشة تعلم عليها Select Photo. اختار الصورة اللي انت عاوز تغيرها من ابيض واسود الى الوان. تمام. ممكن نيجي على موقع اسمه بيكسل. هنا موقع مجاني ونكتب هنا بلاك اند وايت. بلاك اند وايت يدينا صور مجانية ابيض واسود. مثلا هنا عاوزين ناخد صورة زي دي. تمام. ننزلها طالما هي كده مسموح تنزلها فري مفيش مشاكل. هاجي هنا على البرنامج كباتشة نعملها تاني عشان احنا طولنا وما اشتغلناش على طول، فراجع لازم يتحقق من انك مش ريبوت. سيلكت فوتو. الصورة اللي احنا عملناها اللي هي صورة الوردة الابيض واسود. ابيض واسود صورة الوردة. نيجي هنا على البرنامج نفتح كباتشة بعيدة وسلكت فوتو ونيجي داونلود صورة. احنا الهدف من الموضوع من الشرح ان نحول الصورة الابيض والاسود الى صورة بالالوان. تمام. النص اللي على الشمال الابيض والاسود، النص اللي على اليمين بالالوان. يعني لو عملت كده بقت كلها الوان، عملت كده رجعتها ابيض واسود تاني. تيجي على برنامج زي برنامج فايفر مثلا. بلاك اند وايت فوتو. تمام. في ناس كتير شغالة في الموضوع ده. يعني في مثلا صورة أبيض وأسود كان العلمين بالألوان. هنا ده بالألوان، هنا نفس الصورة أبيض وأسود. لو الشخص ده بايع 111 $5 بحوالي $550. هنا تيجي عند هنا ده بالألوان ده أبيض وأسود نفس الصورة. تيبيكال هي هتبقى بيغير بس صورة زي دي الملون على اليمين والنص التاني أبيض وأسود. والشخص ده عاملها $5 وبتعمل لها بتنزلها كمشروع في فايفر وسهل الربح جدا بالطريقة دي.
ويا ريت تشتركوا معانا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكوا الفيديو الجاي، فيديو خطير إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.